وقد جاء هذا المعنى عن جملة من السلف: الإمام مالك والثوري والأوزاعي والشافعي وحماد وقطان وابن مهدي وإسحاق وغيرهم، كلهم يقولون إن صفات الله التي وصف بها نفسه ووصفه بها رسوله صلى الله عليه وسلم من السمع والبصر والوجه واليدين وسائر أوصافه إنما هي على ظاهرها المعروف المشهور، على ظاهرها المعروف المشهور من غير كيف يتوهم بها ولا تشبيه ولا تأويل. إذن السلف الصالح تواترت أقوالهم بإمرار الصفات على ظاهرها، لأنهم يقطعون بأن ظاهرها مراد، ويقطعون بأن ظاهرها ولاء بالله عز وجل، ويقطعون بأن ظاهرها لا يفهم منه ما يليق بالمخلوق بل يفهم منه ما يليق بالله عز وجل، ويقطعون في إبقائها على ظاهرها ويحرفون تأويلها وتحريفها عن ظاهرها، كما أنهم أيضا يبطلون قول من يقول إن ظاهرها لا يفهم منه شيء، كما يقول أهل التعطيل من المفوضات. فإذا ما ورد عن السلف من المراد على ظاهرها مع نفي الكيفية عنها، هذا دليل على أنهم يثبتون المعاني التي تفهم من ظاهر النص. طيب، هنا يقول الشيخ: وقد أطلق غير واحد ممن حكى إجماع السلف من الخطاب بمذهب السلف أنها تجوز على ظاهرها مع نفي الكيفية والتشبيه. إذا ظاهرها مراد مع نفي الكيفية والتشبيه، وذلك أن الكلام في الصفات فرع على الكلام في الذات.